بسم الله الرحمن الرحيم. عظم يا سيدي أملي وساء عملي، فأعطني من عفوك بمقدار أملي، ولا تؤاخذني بأسوأ عملي، فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين، وحلمك يكبر عن مكافات المقصرين. وأنا يا سيدي عائذ بفضلك هارب منك إليك، متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنا. وما أنا يا ربي وما خطري، هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي رب، جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.